بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفضل ما أغلق الخاتم لما سبق نصر الأخلاق هو الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفضل ما أغلق الخاتم لما سبق نصر الأخلاق هو الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفضل ما أغلق الخاتم لما سبق نصر الأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إلا الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا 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 الله
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salam. Allah, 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 Allah,
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد
للفقر ما ولحافظ لما طرح نصر والهادي إلى صراطك المستقيم لي حق قدري ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفضل ما ولحافظ لما طرح نصر بالخير والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدري ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد الفخر ما ولخافت لما سبق نصيح بلا خير والهادي الى صراطك المستقيم حق قدري ومقداره. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله. هذه هدية بفضل الله منا إليك يا حبيب الله. هذه هدية بفضل الله منا إليك يا مصطفى الأمم. جزا الله عنا نبينا وسيدنا ورسولنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم. جزا الله عنا صيقنا ووسيلتنا إلى ربنا قطب المكتوم والخاتم المحلوم محمد بن صالم تجاني شريف رضي الله تعالى عنه وأدعونا به آمين. جزا الله عنا صيقنا ووسيلتنا إلى ربنا ومربنا والدنا وأستاذنا وعمدتنا مولانا جمال رضي الله تعالى عنه وعنا به آمين. جزا الله عنا خليفة الشيخ صديق أكبر مولانا علي رازم ورضي الله عن شيخنا تيجاني ومن لنا إليه وسيع كاشف الغمم ومن تعلق بأغيال خاتمة صب علينا إلهي أبونا وسمي وكل من طلبوا سالع دعوتنا وغيرهم من غير الإمام كل إمي فاقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والدوان والكرم الله رسولي وأحبابي وشؤلوم عمموا ربي تعميما بذعكم فمن لنا محسن ومن نسئله يا ربنا يا واسع الرحم ومن ولي من أذكار جملته فاقبل لنا بهم يا فارج الهمم فاقبل لنا بهم يا فارج الهمم فاقبل لنا بهم يا فارج الهمم. الله يا رسول الله صلى عليك الله يا أفضل الورى ونحن في دين صديد التراكم ونحن في دين ونرجو فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم. صدقت على ما قلت في عرض ديننا غريبا كما في البدء يا خير الراحم. إلهي فاجعل أهلنا لقربة وأهل اتباع سنة سترى نود عليها من ناجس السماء بخالف الإشاء نظرة الأشم بخالف الإشاء نظرة الأشم بخالف الإشاء نظرة الأشم. نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النظرة ومن شر الشياطين ومن وضير والجن ثم ذي خل ومن وعين الغين والشياطين
مهين وظالم ومنافع وذي عطل ومن تفضح يا رحمن النشين بأن شارع ومن خوى طريقهم يا الله يا حي يا من خلدوني إني دعوت على خوف فخذ بيدي يا جاعل العالي بين الكاف والنون يا جاعل العالي بين الكاف والنون يا جاعل العالي بين الكاف والنون يا ربنا بالمد والباء والآت والصفات والأسماء يا ربنا ولد وسماء وما يا مالك الأشياء عليك جماعتي يا هولاي بغيرة الأخيار الأنبياء وكن إجابا بيننا يا ربنا وبين هدينا غير ربنا واقبل لنا بالفضل والدوان بسناء والغفران ولان جميع والدينا يا ربنا ربي ومسلم فنجنا يا خالق الشيطان من كيده وظلم الإيمان وجرة الشيطان والجيران يا ربنا ولفت النيران وكل مودل عن الطاعة يا ربنا فاقضي لنا الهجات وصر كل آسي واسدا وكيد كل كائد وكائد ومفسد بالدين والخيرات يا ربنا ومجيب الشقاوة وسد بالله وبالكتاب وبالنبي المصطفى الله عدو بسم الله والمثاني وآية الكرسي ذي المعاني وسورة الإخلاص التمجيد وفاذا مات مع التوحيد ومدى بذي على اليقين إجاب ما رام من المتين مجيب يا مجيب يا مجيب فاقبل دعائي وجل قريب نسألك تسليما بالقضاء والصبر والرضا لظى البلاء للمصطفى الشافي كل الخلق سب الإله المنطق بالحق أزكى صلاة الله وتسليم على الذي بشر بتسليم وآله وصحبه غرائي وتابعين ثم الأولياء يا ربنا يا مالك الكونين كنا إلهي صرف في الدارين أماتنا الله على دين النبي وبشيخنا الإمام الطيب آمين آمين سيد دعانا ولا تخيب سيدي رجانا أرجو الأمان يوم لا أمان إلا لمن آمنه مولانا بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة الفاتحة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم